المنظر ما شاء الله يشهي، بنينة، الريحة فايحة ما شاء الله. باش نقول لكم بنينة بنينة بنينة، خاصة في الشتاء. حاجة خيالية. شوفك الكولارات اللي فيها ما شاء الله. نودكم ولا نشهيكم. عسلامة ومرحبا بكم أحبابي وأصحابي ومتتبعي قناتي. اليوم إن شاء الله باش نعملوا عجة تونسية محرحرة. نمشيو للمكونات. عندنا طماطم، هريسة عربي، عندنا زيت زيتونة، ثوم، وعندنا زاد تابل كروية، كركم، فلفل أكحل، ملح، وشوية فلفل أحمر. معناها الكل ما يقارب تقريبا مغرفة صغيرة. نمشي حطينا هكا مقلة على النار، حاجة ماذا بيك ما تكون هكا بلا. صبينا فيها تقريبا مغرفة ونص ولا مغرفتين زيت زيتونة. ماذا بيك من المقلة تكون حاجة ما تلصقش. حطينا مغرفة صغيرة طماطم معجونة. نسيت ما قلت لكمش على العظم اللي هي أهم حاجة، البيض اللي هو احنا نقول عظم، هي اللي باش نعملوا بها العجة. أول حاجة حطينا طماطم باش تتقلى شوية في الزيت باش تنقص القروصية متاعها. تقريبا زادا مغرفة صغيرة هريسة عربي. هريسة العربي هي الفلفل الشايح اللي نعملوه دياري، وهذه كيف كيف مغرفة صغيرة هريسة تاع الحكوك اللي نشريوها. ونحاولوا نقليهم الكل مع بعضهم في الزيت. ويكون ماذا بينا على نار متوسطة، ما تكونش نار قوية باش ما يتحرقش. وزيد نحب نقولكم العجة راهو ما نعملوش فيها البصل. اذا تعمل فيها بصل تعملك المطعم الحلو نتاع البصل ما تجيكش بنينه. زدنا شوية ماء باش الطماطم ما تحرقش، نقطة صغيرة. وباش نحطوا الفاحات نتاعنا اللي مازالوا الكل باش ما نحطهمش في الزيت، وكي يتقليو في الزيت يسيبوا حاجة مرة يولوا فما المرارة في الماكلة نتاعنا. وتوا باش نجيو للثوم. الثوم ما نقليهوش في الزيت بالكل. بعد ما صبيت الماء حطيت باش نبدا نعمل في الثوم. تنجم تقص طروف جويده، تنجم ترحيه، تنجم تهرسو كيف ما تحب. المهم كمية الثوم قد ما تعمل فيها الثوم العجه قد ما تجيك بنينه. هي اساس نتاعها واساس البنه الثوم. ما خلوش يتقلى، juste هكا نخلطو ونصبو الماء، خاطر اذا تقلى برشا في الزيت ما عادش يسيب، ما عادش تلقى الطعم هذيك البنينه نتاع الثوم. نقوي عليها النار شوية ونخليها تغلي. ما قاعدين تراو هكا بدات تغلي بشوية بشوية. هكا ريتو كيفاش بدات تعمل في الزيت نتاعها. راهو ما تخليهاش، راهي الحكاية الكل نتاع درج من زمان باش تغلي و direct تحط العظم. اول حاجة نحط كعبه واحدة عظم ونخلطها مع الصوص هكايا باش الصوص تولي عاقده شوية. نحركها في وسط العظم بالقدا بالقدا ما يسيلش. ريت الصوص كيفاش بدات تعقد، ما عادش الصوص تاع ماء ولا حاجة، لا. توا باش نحطو الاربع كعبات عظم اللي تبقاو، معناها كيف ما هما، من غير ما نحركوهم، من غير ما نقلبوهم، ونخلوهم كل كعبة نحطوها في بلاصة هكا فارغة. علاش قلت لكم يلزم تكون عندكم مقلة هكا plat باش يظهروا الكعبات في المقلة هكا مزيانين. هكا خليناهم ما حركناهمش بالكل، باش نغطي عليها شوية juste هكا رانا تسخن، ولا كعبة العظم تشد روحها شوية. ثم اللي يحب العظم مروبة بالكدا بالكدا يخليها، ثم اللي يحبها طيبة. توا juste باش نحل كعبة العظم هكا من الفوق، ما نخلطهاش، juste نحلها كيف ما قاعدين تراو بمغرفة اللوح. شوف هكا المنظر كيفاش محلاه، والريحة طالعة متاع الثوم هايلة. توا في الاخر شوف ça y est طابت، انا حبيتها مروبة شوية، حطيت عليها fromage râpé. بالنسبة لل fromage râpé راهو اختياري ماهوش اجباري، اللي حب الفرماج ينجم يحط واللي ما يحبش هو الفرماج المبشور هذاك انت حر تعمل ما تعملش. c'est كيف شوفوا توا ما شاء الله الفرماج بدا يذوب، والريحة والبنة طالعة ما شاء الله، ما نحكي لكمش، نودكم ولا نشاهيكم. كان جات الريحة نجم نوصلها لكم راني وصلت باش تاكلوا وتشموا. وهكا العجة متاعنا حضرت، طفينا عليها ça y est، ما تاخوش وقت بالكل، تاع واحد هكا وجبة متاع انسان مزروب هكا ما عندوش الوقت. وتوا باش نجيبو صحاين هكا ونحطوها نسربيوها في الصحن. هذه وجبة هايلة، وصفة تاع الشتاء محرحرة، والبنة اللي فيها متاع الثوم والفلفل والهريسة العربي خاصة، مع طرف الكركم والفلفل الأكحل زادا يبننها. هكا زينا الصحن متاعنا كيف ما قاعدين تراو. شوفوا ما شاء الله المنظر يشهي. بالنسبة لنا احنا في تونس هذه نسموها العجة، عجة بالعظم، عجة العادية، خاطر عندنا برشا انواع نتاع عجة، فما بالكريفات، فما بالمرقاز، فما بالدجاج، معناها كل واحد ثم عجة نتاع fruits de mer. شوف ما شاء الله نودكم ولا نشهيكم. وهذه وصفتنا لليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم، وان شاء الله ما نكونش طولت عليكم. مقادير سهلة كيف ما قاعدين تراو، هذه عجة وصفة نتاع الشتاء. ما بقى لي كان باش نقول لكم ما تنساوش تحطوا abonner و like، وتخلونا اراكم في les commentaires، تقولوا لنا عجبتكم ولا لا. وبسلامه.